ناريمان اللي العمر ديالها 30 سنة وطلقات، اللي هي مطلقه في امريكا في نيويورك، اللي طلقات جوج ديال المرات. المرة الاولى تزوجات في المغرب وطلقات، المرة الثانية طلقات في امريكا. بطبيعة الحال اللي قالت لي انا طلقت جوج المرات، والسبب الطلاق ديالي ان الراجل ما كيشدش معايا طريق وحده، اللي هي قالت لي انا كنغير بزاف والغيرة ديالي كتوصلني لمرحلة الجنون، اللي الراجل ما قدرش يتحمل داكشي، حيت قالت لي كنت كنخاف عليه وكنخاف لا يضيع ما بين يديا، حيت انا كانت عندي بزاف ديال العلاقات والرجال تيخونوا. قلت لها راه ماشي كلشي بحال بحال. فقلت لي اخويا شفيق بغيتك توقف معايا وتشوف لي شي راجل في اوروبا، امريكا او كندا. هي حياتها كاملة تقريبا جابتها خارج المغرب وحاليا في نيويورك. قالت لي بغيت شي راجل اللي يكون من 28 عام حتى ل 48 سنة، مطلق، ارمل، عنده وليدات ولا ما عندوش، او عازب. قالت لك بدون اوراق، دير لي الاوراق، او اللي يكون باوراق، او اللي يكون في المغرب. وقالت لك واقفة على الزوج وبغات دارها في اقرب وقت بلا ما تطول في التعارف. واللي فيها هذه المواصفات يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم الواتساب دائما هو 0 0 212 7 67 18 65 82، والرقم الثاني اللي هو 0 0 212 6 48 75 04 59. عرفتوا شحال الناس اللي كيديروا دارهم غير من الكومونتيرات في هذا الفيديو؟ اي فيديو درتو كتبوا فيه المعلومات ديالكم، اللي هو سميتك ومدينتك والدولة اللي عايش فيها او المدينة اللي كنتي داخل المغرب. وخصكم تعرفوا اللي بارطاجوا دائما، اللي كيتفاعل مع الفيديو صيفط لي screen بانه بارطاجا في الواتساب. اول عروض زواج ليك انت ولا انت، لانك كتفاعل مع الفيديو، هما المميزين عندي. نتلاقاو في فيديو اخر، برنامج واحسن وافضل زواج مع شفيق داخل خارج.